صباح الخير وصباح النور، وهذا الصباح حيكون كلش غير بالنسبة إلي، لأنه اليوم هو اليوم اللي راح أسوي بيه عقد القران، اللي هو كتب كتابي، اللي هو راح أتزوج officially. مو يوم يعني هو مو يوم عرس، هو يوم الزواج ال official اللي هو بالمحكمة. فما دا اعرف، يعني الشعور يعجز لساني عن الكلام، ما دا اعرف اعبر، متحمسة وخايفة ومتوترة وكوم اشياء. طبعا اتفقنا انا واهلي انه راح اسوي فد شي بسيط و simple، بس العراقيين ما عندهم فد شي بسيط و simple، بالمعجم مالتنا، بال dictionary ما موجود. فصارت حفلة، يعني حفلة صغيرة، ما قدرنا نعزم بيها هواية ناس لأنه يعني بيتنا والعدد وهيجي. فراح أراويكم الترتيبات اللي عادة احنا نسويها بالمهر العراقي. طبعا كله تحدد بأقل من أسبوع. ما أقول لكم الخبصة اللي أنا مخبوصتها. كلش شاكرة إنه محظوظة إنه أنا عندي صديقات يعني تلقفوا لي، ما تتخيلون، بالسرعة، بالترتيب، بكل شيء. I'm so lucky يعني. فراح اراويكم شلون طلعنا بهذه الحفلة باسبوع واحد، بسرعة، بكل شيء يعني. خليني اراويكم. على داليا، داليا سنفور غضبان، سنفور متوتر، سنفور كل شيء وكلاشي، ما تحب تصور. داليا هي اللي راح تسوي لي طاولة المهر. yes، okay. وطبعا اكيد شوكوبان شوكوبان شوكوبان. تعال راويهم راويهم ابداعاتك. تستحي طبعا، تنشلش لما تشوف الكاميرا.